اوكي، بسم الله الرحمن الرحيم. اللي راح اتكلم عنه كيف نعمل اسسمنت للهارت اند بريكارديوم، كيف نعمل اسسمنت للجهاز القلبي الوعائي ولعضلة القلب. عضلة القلب معناتها بريكارديوم. في البداية نبدأ أول شيء تشيك الدكتور اوردر، prepare your equipment. الأدوات اللي راح نحتاجها stethoscope and gloves، سماعات قفازات. After prepare your equipment, hand hygiene and wear gloves. نغسل يدينا ونلبس القفازات. Introduce your patient. Identify your patient. تتعرفين على المريض. Introduce yourself to the patient. Maintain privacy and explain the procedure to the patient. Explain anything you will do to the patient and answer any question. يعني لو المريض سألك عن أي حاجة تخص هذا الفحص تجاوبينه بكل صراحة. بعد كده maintain privacy، نحاول نغطي حوالين المريض، نحفظ كرامة المريض، نحفظ خصوصية المريض. نبدأ الاسسمنت تبعنا. عندنا 4 technique for physical examination: inspection, palpation, percussion, auscultation. طبعا inspection اللي هو الفحص بالنظر، palpation الفحص باللمس بأطراف الأصابع أو بكف اليد، percussion الفحص بالقرع، auscultation الفحص بالسماعات. البوزيشن اللي راح نحط فيه المريض اللي نعمل له assessment للهارت اند بريكارديوم اللي هي supine position، يكون البيشنت lying on the bed with head of the bed elevated 30 degree، يعني راس السرير نرفعه 30 درجة. بعد كذا expose the anterior chest. anterior يعني الجزء الأمامي من الصدر، posterior الجزء الخلفي، فإحنا نبغى بس الجزء الأمامي anterior chest. inspect what يعني تشوفين إيش؟ inspection البلزيشن، skin color and condition، حالة الصدر، لون الجلد، إذا في أي abnormality. طبعا وين يكون موجود عندنا الإبيكال بلس؟ بيكون في الميد clavicular line 5th intercostal space. بعد كده الخطوة الثانية اللي هي البلبيشن عندنا خطوتين: بالبيشن إبيكال بلس وبالبيشن للبريكارديوم. إبيكال بلس اللي هو النبض اللي هنا، البريكارديوم اللي هي عضلة القلب. لما نيجي نعمل بالبيشن للإبيكال بلس، أول شيء تحددين مكان الإبيكال بلس اللي هو في الفيفث intercostal space mid clavicular line، وتحطين البيشنت على اليسار اللي هو turn the patient to the left side. بعدين تحددين 4 أشياء اللي هي size, duration, location, amplitude. السايز يكون من 1 ل 2، الديوريشن مدة النبضة تكون قصيرة، اللوكيشن يكون في الفيفث intercostal space mid clavicular line. بعد كده الامبليتيود اللي هو gentle tapping، يعني بمجرد ما أحط يدي أحس بالنبضة تحت يدي، ما يحتاج إني أعمل deep pressure علشان أحس بالنبضة. بعد كده بالبيشن للبريكارديوم عضلة القلب عشان أشوف إذا في أي abnormality، إذا في any pulsation، إذا في أي تورمات تحت إيدي. بالبيشن اللي هو الستيرنال بورد. بعد كده البيس، الإبكس أو إبكس بيس ستيرنال بورد، 3 أماكن: 1 2 3. خلصنا كده البالبيشن، نجي نتكلم عن البركشن. من فين نسوي بركشن؟ عندنا هنا الأكزيلاري اللي هو الإبط. نبدأ من عند الانتيريور axillary line. anterior axillary line، طبعا عندنا هنا الأكزيلاري اللي هو الإبط، الانتيريور axillary اللي هو الجزء الأمامي من منطقة الإبط. ثبتين إصبعك بالشكل هذا اللي هو stationary your finger in anterior axillary line. الحين إصبعي في المكان هذا وأبدأ أعمل بركشن toward yourself، يعني تبدأين تعملين بركشن، لأني أصور فيديو ماني قادرة أعمل. المهم إنك تقرعين بإصبعك تبع يدك اليسار الإصبع هذه، مقدمة الإصبع هذه. تشوفين الفرق ما بين الريزونانس تو دلنس. طبعا صوت القلب يكون دلنس، صوت مكتوم، لكن صوت اللنج يكون ريزونانس، صوت عالي وزي كأنك تنفخين في أنبوبة. أوكي، هذا البركشن علشان نحدد حدود القلب.
بعد كذا الاسكلتيشن عندنا 4 أماكن نشوف فيها الاسكلتيشن. نجي للخطوة الأخيرة اللي هي الاسكلتيشن، اللي هي الفحص بالسمع. نستخدم الستيثوسكوب. الجزء هذا اسمه دايفراجم والجزء هذا اسمه بيل. دايفراجم بيل. وعندنا الاير بيس. الاير بيس اللي هي هذه اير بيس، القطع اللي نركبها في الأذن. طبعا تركبين السماعات بعدين تدفين هذه قبل ما تحطينها على المريض. نسمع 4 أماكن عندكم هنا في السكند انتركوستال سبيس، في الفراغ الثاني موجود عندنا الأورتيك. السكند انتركوستال سبيس الجهة اليسار موجود عندنا البلمونيك. اللور ليفت ستيرنال اللي هي عظمة القص. لور ليفت ستيرنال عندنا اللي هو ترايكسبيد الصمام الحرشفي. بعدين المترال فالف في الفيفث انتركوستال سبيس ميد كلافيكولار لاين. سو اورتيك، بالمونيك، ترايكسبيد، مترال. اورتيك، بالمونيك، ترايكسبيد، مترال. بعد كذا ريكورد. طبعا خلصنا place patients to comfortable position، يعني تحطين المريض في وضعية كويسة ومناسبة. place patient in comfortable position. return all the equipment، نرجع الأدوات إلى مكانها المحدد. hand hygiene and remove the gloves. documentation، نكتب في الدوكيومنتيشن الابنورمال والنورمال finding، الشيء الطبيعي اللي شفناه والأشياء اللي غير طبيعية. يعني إذا في أي pulsation نكتب، إذا في أي abnormality في الchest، السكين كلر، الكونديشن نعمل ونكتب. هذا بالنسبة لي assessment of heart and pericardium.